الاخوان، السلام عليكم. اليوم جبت لكم هذا العقار اللي كتشوفوا فيه في الفيديو، شوكة شبه تجارية بتجزئة النور بشركة كنوز بمدينة الداخلة. الموقع ديالها الاستراتيجي المتميز اللي خلاها يعني عندها الميزة كيف ما كتشوفوا الوقعة هي هذه، عندها جوج واجهات. بالنسبة للتجزئة راها معروفة، يعني كتواجد قرب المطار وحدة عقار الشرق. هذه راه مساحة خضراء، هذه الفرماجة كلها مخصصة لمساحة خضراء. والطريق اللي en face معكم هي الطريق الشارع 20 تجارية، البقعة التجارية اللي en face مع هاد البقعة ال deux faces اللي كيخليها شبه تجارية. الموقع ديالها جد متميز والثمن جد مناسب. المساحة ديالها الخوت 83 متر مربع. بالنسبة لهاد البقعة يعني خالصة كاملة بالدفعات ديالها كاملة، والثمن الإجمالي ديالها بالدفعات ديالها بكل شيء كيبقى ب34 مليون. بالنسبة للثمن ديال الخوت كيبقى ثمن جد مناسب، يعني خالصة كاملة الدفعات ديالها وشوكة بامتياز. يعني كاين في واحد الموقع اللي تبارك الله انتقلت لعين المكان باش تشوفوا الموقع ديالها. بالنسبة للتجهيز كيف ما أكدت على الإخوان في واحد البث مباشر اللي كنا درناه في هذه الأمسية هذه، كيف ما شفتوا يعني بالنسبة للضوء راه داز، الماء، الواد الحار، أسلاك الهاتف، يعني كل شيء الأمور تبارك الله ما شاء الله راه دازت.